ماذا تعرف عن الأجهزة الفموية المستخدمة لعلاج الشخير ومشكلة توقف التنفس أثناء النوم أي انقطاع النفس الانسداد النومي؟ إنها قوالب بلاستيكية خفيفة توضع داخل الفم على الأسنان، يتم تصنيعها من قبل فن الأسنان المتمرس في هذا المجال بعد أخذ المقاسات اللازمة من قبل طبيب أسنان ذي خبرة في مجال اضطرابات النوم. مبدأ عملها هو تثبيت الفك السفلي بوضعية أمامية أثناء النوم، وذلك لمنع اللسان من التراجع إلى الخلف نحو الحلق، وبذلك يبقى مجرى التنفس مفتوحا. لهذه الأجهزة عدة أشكال، منها جهاز التاب. شرح بسيط لآلية عمل الجهاز. عند النوم يحدث ارتخاء للعضلات وارتخاء للفك السفلي، ويؤدي ذلك إلى الشخير وأحيانا إلى توقف التنفس نهائيا. ارتخاء الفك السفلي يسبب تراجع اللسان إلى الخلف نحو الحلق. عند تضيق مجرى التنفس يحدث اهتزاز في أنسجة الحلق الرخوة أثناء التنفس، وتولد هذه الاهتزازات أصوات الشخير المألوفة. جهاز التاب يمنع حدوث الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. يتم وضع الجهاز على الأسنان، وبواسطة مشبك صغير في طرفه الأمامي يتم تثبيت الفكين معا، وبالتالي يمنع الفك السفلي واللسان من التراجع إلى الخلف بوجود جهاز التاب في الفم. لن يعد الشخير مؤرقا للنوم بعد الآن. المدى الذي يقدم به الفك السفلي يختلف من شخص لآخر بما يتناسب مع حالته. يسمح الجهاز بمرونة في حركة الفك السفلي، مما يسهل عملية تقبله والالتزام به. في الحالات البسيطة والمتوسطة لتوقف التنفس أثناء النوم، تفضل الأجهزة الفموية على أجهزة تحسين التنفس، والمسمات بأجهزة ضغط الهواء الإيجابي المستمر، والتي تدفع الهواء المضغوط من خلال كمامة محكمة الالتصاق بالفم والأنف للمساعدة على دعم التنفس بإيصال ضغط هواء متواصل وثابت لتبقى القصبة الهوائية مفتوحة أثناء النوم. ناهيك أن أصوات هذه الأجهزة مزعجة، فمشاكلها تكمن أيضا في ضغط الكمام على الوجه، وأحيانا يحدث تسرب للهواء المضغوط فيؤثر على العينين. يرافق استخدام هذه الأجهزة جفاف في الأنف والفم والحلق. يواجه البعض صعوبة في التأقلم عليها وعلى ما يصدر منها من هواء مضغوط، بالإضافة إلى صعوبات في الاستغراق في النوم. والبعض يزيل الكمامة من غير قصد أثناء الليل، ولا ننسى أن الشخص بحاجة لأن يحمل الجهاز معه أينما ذهب للنوم. مع تمنياتي للجميع بالنوم العميق والليالي الهادئة والمريحة.